Welcome تيمار، يسعد دينك، شكرا على القلب. بسألك سؤال، متى راح توقف مشاكل وقصص وايد زي هيك؟ بالله عليك. صار والله صار لي 15 يوم ما عم بفتح live انا لحتى يعني لو تشوف ال explore انت عم بحكي انه انا ما بقى بدي هذا عم مليون واحد هلا بهالدقيقه عم يحكي عني، ما طلعت ورديت لانه ما عاد لي خلق. عبسي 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 من شوي انا من live حكيت قلت الشيء اللي انا كنت عم قدمه او شيء ما كنت عم قدم شيء يفيد المجتمع، كله مشاكل وقال هذا وقالت هذا. صح صح صح. فحلو خلص ما بقى بدي التيك توك والشهرة كلياتها. صح. يعني هسه انت راجع بمحتوى جديد، راجع باشياء بدون مشاكل. لا والله راجع باشياء جديدة. اسمع اسمع، انا راجع بس ما عندي. ها تخوفكم هاي المنصة، ها تخوفكم. انا اسمع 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 اسمع، انا راجع بس ما عندي شيء جديد.